مساء الجمال والورد. من الصبح طالعين انا وامين، مصحصحين نشيطين ما شاء الله علينا. خلصنا اشغالنا. صدق قعدة الصبح فيها بركة، تخلصون فيها كل شغلكم ويتم تمون شي طول اليوم، تحسون انه في يوم، مو قاعدين كل مرة انا اقوم بنص اليوم واحس ما ادري ويني، شو الدنيا، شنو صاير، انا وين، انتو فين، احس نفسي ضايعة. صدق قعدة الصبح كان زين انتظم، بس مشكلة بالعطلة مستحيل اقدر انظم نومتي او اعدلها يعني. فخلصنا اشغالنا الحمد لله، كل امور الحمد لله، خلصنا كل امورنا، كل شغلنا، ما في شيء متعطل، كله سهالات. المهم بقول لكم، انتوا وايد تسألوني الخاتم غلط مكانه كذا مرة، ترى كل خواتمي كبار علي كلهم. شوفوا لحظة خل اوريكم. فأنا مضطرة عشان لا يطيحون أحطهم بهالصبع لأن أمتن. شوفوا يما طاح قهوة، شفتوا؟ هني ما أحب، هني كذي لا، هني كلش ما في. okay هني ها، قبل لا انزل خل اوريكم شنو حطيت اليوم. التغطية بس حطيت كريم حماية، بعدين مرطب، بعدين concealer، حطيت شي درجة واحدة eye shadow من ال palette ان شاء الله اللي بينزل. الحمرة Unbreakable وايد احبها وايد، حفظوا اسمها Unbreakable، عجيبة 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 عجيبة. طبعا ال contour وال blush وكذي كله من ال palette Destiny، بس لون الحمرة خيالي. نقول ألف مبروك افتتاح الشركة 3. الله يبارك فيك، لأن أول شيء أنت من أول ناس الداعمين لي، لا ما دعمت أدعمك بعد عمري، وهذا حلالنا، والله إن شاء الله يزيدنا ويرزقنا ويرزق الجميع، وحلال عيالنا أكيد. فاليوم بنكافئ نفسنا شي عقب التعب، عرفتوا من الصبح طالعين يواعة ونبي ندب دب بمكان. على العيش مع الدجاج. أنا ترى راسم على البصل، بس نطلب الليمون، نحبه احنا ما نحب spicy وايد، واحب هذا الدياي دبوس. يلا انزلوا فرج معك، تعالوا. الاجواء داخل تحسسكم انكم بلبنان. يلا روح. كل مرة أنا وأمين نتفق إذا بني أبو العبد نطلب شيء واحد إحنا بخاطرنا، زين عشان عيوننا لا تشبع، عرفتوا؟ إذا كان وايد أكل على الطاولة ما ناكل وايد، إذا وجبة واحدة ناكلها كلها. المهم وكل مرة لا خلاص وطول الطريق وجبة واحدة. شوفوا سوي لي يلا، ها نسحب عبود صمونتين، هذا okay أسامحك عليه لأنه وايد أحبه، أوه أموت عليه هذا الدياي. طبعا السطل احنا جايين عشان السطل بس يعني الله خوش صدرية. كانوا اي والله لابسة ابيض وانا ادمر شنياهن، اخذ اطبع عيالي. انطبيت بهالدياي ما راح اقدر اكل السطل، بس خلاص عن خاطري باخذ وحدة. عطنا لبن اللي احبه، wow اموت عليه. جربتوا هذا ولا لا؟ اللي جربوه قولوا لي. فظيع هذا، من خموم تتبيلتهم ما تنبان. فظيعة. تجي مع لبن بارد خلطتهم. واو الحمد لله. كثير. الله يعافيك. ما راح اكملها باكل بالعيش. واليوم مع جديد بالعبد. اخذ نقاعه، اخذ لذاذه، اخذ عشق. مكسرين الدنيا ابو العبد بالمنتج الجديد. هل من منافس؟ لكم شيء مع العيش ما مع ليمون مع الصوص، شيء هذا السحري مالهم. اخذ نظافة، اخذ quality، اخذ دياي. شوف ديايهم ال fresh. دياي شنو نظافة، شنو fresh، شنو ترافه. غير كذي الصوص اللي هو دائما احنا نطلبه ونحبه، ليمون وكريمه وزبده، خفيف ما يغث. هذا ايش أهم هذول؟ شيء. ايش يسمونها؟ احنا بطاطا، انتم؟ بطاطا. لا لا، اكلهم لذيذ وخلطتهم وايد لذيذ. عندهم شيء ما في نفسه، ما في. كل شهر طالع لهم طلع. صراحة اي بدعوا. حالات تاكله ترى من ابو العبد لسوق القرين. ايش معنى سوق القرين؟ لان في قعدة خارجية جميله، قعدة بقول داخلية. لكم على سر. شنو بقاطع. السر؟ يوصلون عن طريق جاهز. اوه، من وراي. يوصلون اي. انا ايش سويت فيهم بال group؟ وي ليش ما تخشون من السعودية يوصلون HungerStation؟ ليش بالكويت ما توصلون؟ قالوا نوصل عن طريق جاهز. عافية. يعافيك الله. تمتع بالاكل والتاكل. والله الدياي لذيذ والصوص خيالي. أول شيء تطلبونه بعدين الأشياء الثانية، هذا مهم. طبعا أنا مع كليت الصوص وايد. شيء غمس. كليت هذه الدفعة الثانية حق أمين. عندك الطرشي، عندك البطاطا. لازم عشان تستمتعون بالطعم ويوصل لكم لازم صوص. مع الصوص هذا، لا تفكرون تحطون معاه أي شيء ثاني، لازم صوص. هذا السحر والخلطة. الجديد وصل، يلا الجديد قولي. يلا وصل. قولي الحين. أهل الدايت أبو العبد ما ينسى أحد. وصل لكم الجديد بروتين. الله. أهل الوادي مروا أي فرع من أفرع أبو العبد.